السلام عليكم، مرحبا بكم في كليسيك كويزين. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يلقاكم في صحه جيده. بالنسبه للوصفه ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون فطائر بالتفاح. صراحه كيجيو رائعين لا في الشكل لا في المذاق ودغيا كيوجدوا. فبالنسبه للمقادير انا استعملت كاس ديال الاتاي عبرت به، درت نص كاس ديال السكر، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال العنبه ديال الدقيق، وبيضه كامله. استعمل كيس 7 غرام ديال الخميره الكيميائيه وسكر الفانيلا، شويه ديال الخل. غادي نديرو اول حاجه السكر، غادي نزيدو عليه بيضه، وغادي نزيدو عليه كيس ديال سكر الفانيلا. فانا هنايا درت ملعقه فقط. من بعد فاش ضفت الحليب زدت كملت الكيس كامل، لان المذاق ديال التفاح والفاني كيتواتاو مع بعض. بالنسبه للمقادير عطيتكم هنا بكاس ديال الاتاي. الا بغيتو تستعملوا كاس ديال العنبه فمثلا في الزيت انا هنايا درت نص كاس. الا بغيتو تستعملوا كاس ديال العنبه غديروا ربع كاس. بالنسبه للحليب درت كاس واحد عامر. الا استعملتوا كاس ديال العنبه غديروا نص كاس ديال الحليب. ونفس الشيء بالنسبه للسكر غديروا ربع كاس ديال السكر، لانني انا درت هنا نص كاس. نتمنى ان شاء الله تكون الفكره وصلتكم وفهمتوا الشرح. فانا درت كميه قليله اللي عطاتني تقريبا 20 وحده. الا بغيتو اكثر راه غادي تضاعفوا الكميه اكيد وديروا جوج بيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، جوج كيسان الحليب، وجوج كيسان ديال الدقيق، كيسان ديال العنبه ديال الدقيق، وجوج خمارات اكيد، وجوج سكر فانيلا. فغادي نستمروا في الخلط هكا. غادي نخلطو مزيان كلشي. غادي نستمروا في الخلط بحال هكا. كتلاحظوا ان اللون تغير، كذلك الحجم تضاعف. من بعد غادي نزيدو كاس ديال الحليب، يعني الا استعملتو كاس ديال العنبه غادي يكون نص كاس. غادي نخلطو مزيان، نحاولوا نذوبوا السكر اللي باقي. من بعد غادي نزيدو نص كاس ديال الزيت على 3 ديال الدفعات زعما متتاليه. من بعد غادي نزيدو معلقه ديال الخل. فانا درت معلقه شي شويه، الاحسن ديروا غير معلقه كافيه. وغادي نكمل التحراك. من بعد غادي ناخذ غربال، غادي ندير فيه الدقيق، وغادي نزيد خماره او الخميره الكيميائيه. نحاول نحيدو دوك الحبيبات، وغادي نستمروا في الخلط. لكن دابا غادي نخدموا الخلاط اليدوي.
غادي نحاولوا ندخلوا الدقيق في الخليط كما كتلاحظوا تكونوا حبيبات. من بعد ما تجانس شيئا ما غادي نبدا نخلط بالزربه ودغيا باش الحبيبات يمشيو. غادي نستمروا هكا تنلاحظوا ان الحبيبات ما بقاوش. وممكن تستعملوا الخلاط الكهربائي الا بغيتوا. بعد غادي ناخذ تفاحه، غادي نقيها وغنقطعها دوائر كما كتشوفوا في الفيديو. من بعد غادي نبدا نحيد البلاصه فين كاينه الزريعه اولا البذور ديال التفاح، فراه سهل كيتحيد بسهوله عادي. غادي نستمروا هكا تنكملوا. من الاحسن ديروا تفاحه بتفاحه باش ما يتغيرش وتاكسد اللون ديالها. من بعد غادي ناخذ مقله، ممكن تستعملوا التيفال اللي كنديروا فيها الكريب اولا البغرير، دهنوها بالزبده. انا هنا دهنت كل دائره بوحدها. من بعد غادي ناخذ السكر وغادي نديرو شويه. انا هنايا صراحه كثرت، فمن الاحسن ديروه غير شويه باش ما يغلبكمش ويتحرق ويعطي داك المذاق المر. من بعد غادي نحطو دوائر ديال التفاح، وغادي نديرو الخليط غير بالمعلقه شويه باش ما يفيدش يكون كثيره العجينه وتخرج لنا على جوانب. من بعد غادي نديروهم في بوطه مهيله كاش كنحسوا بهم انهم طابوا من الجهه التحتانيه، كنحاولوا نقلبوهم بشويه لان كيكونوا هشاش دغيا كيتقطعوا، وفي نفس الوقت التفاح تيكون ترخى يعني كيكون سهل تقطع. قلبوهم غير بشويه. من بعد هنا ما تاكدنا انهم طابوا كليا كنرجعوا نقلبوا الجهه ديال التفاح باش كنخليوها تكراميليزا. كتجي بحال هكا وصفه صراحه كتجي رائعه. الفطائر كيجيو رطبين هشاشين كما كتشوفوا. التفاح حتى هو سهل كما شفتوا كيتقطع دغيا، وممكن ترافقوهم مع نوتيلا، فانا شخصيا نفضلهم هكا بلا حتى شي حاجه. دابا غادي ندوزو ان شاء الله نوجدوا بسطيلات مالحين بالدجاج. ان شاء الله اول حاجه غادي نحتاجو بصله كبيره اولا جوج مويان، بشلضه، جوج فصوصه ديال الثوم، جوج صدوره ديال الدجاج مقطعين مربعات. غادي نحتاجو معلقه ديال الخردل اولا الموطرد، غنحتاجو معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال الزنجبيل اولا سكينجبير. غادي نحتاجو التوابل ديال السمك وشويه ديال الملحه. غادي نحتاجو خرقوم اولا الكركم والفلفل الاسود اولا الابزار. غنحتاجو صوص صوجا قليل من عصير الحامض اولا الخل. نحتاجو الزيتون مقطع قطع صغيره، والخيار المخلل حتى هو كذلك مقطع قطع صغيره. اول حاجه غنديرو مقله غادي نديرو فيها البصل والثوم، غادي ندير لهم زيت الزيتون، نديرو غير شويه باش ما يفسدليناش الورقه ملي نبغيو نعمروها. من بعد غادي نزيدو صدر ديال الدجاج، وغادي نديروهم يتشحروا. من بعد ما تشحروا لي غادي نزيد معلقه ديال الخردل، غادي نزيد التوابل كامله، ملحه، التوابل ديال السمك، الكركم والابزار، سكينجبير والباقي ديال التوابل اللي سبق وريت، عصير الحامض. وغادي نخلطو مزيان كلشي. من بعد زدت شويه ديال صوص صوجا
واكيد مشالي المقطع ديال الفيديو فاش دازت القزبور ومعدنوس. فانا غادي نصايب الورقه البسطيله، فكما كتشوفوا انا طلعتها الجناب بزاف باش تجيني الورقه كبيره، ما نحتاجش نزيد ورقه واحده اخرى فاش نكون كنعمر. غادي تشوفوا الشكل اللي غادي نعمر به باش غادي تفهموني علاش كنهضر. بورقه واحده غادي نعمر وفي نفس الوقت غادي نديكوري. يعني من بعد ما طبت لي الورقه اكيد غادي نقادها لانها كبيره شويه، ما طوعتنيش، تسنات ليا واحد شويه. غادي نقادوها غير بالخاطر، واكيد ما نساوش ندهنوها، ضروري ندهنوها باش ما تهرسش فاش نكونوا خدامين بها. فالورقه البسطيله الوصفه ديالها راه كاينه، غنخليها لكم في صندوق الوصف. غادي نستمروا تنكملوا العجينه ديالنا كامله. هنايا من بعد ما وجدت لينا الورقه غادي ندوزو نعمرو. فانا هنايا فضلت ندير بهذا الشكل كما كتشوفوا، وريضه اولا نجيمه كل واحد شنو كيسميه. غادي نحط الحشوه، نزيد فوقها شويه ديال الفرماج، وغادي نبدا نتني الورقه كما كتشوفوا تنجمعها كامله، ونحاول في نفس الوقت نقادها. من بعد غادي نجمعها، نزير شويه اللوي غير شويه، ونحل كميميسه وندير الدقيق كما كتشوف في الفيديو واضح. من بعد ملي غادي ندير الدقيق والماء باش نلصقها، غنحاول نلصقها بشويه بشويه، نحيد الزوائد صافي. هكا كتكون وجدات. غادي نستمر في نفس الشكل الباقي ديال الحشوه والورق البسطيله. فضلت انني نكملهم دنام اولا بريوات اولا شكل كما قلت لكم. شكل كيبقى اختياري، ممكن ديروا اي شكل بغيتو. بالنسبه لي بغى يقليهم الاحسن يديرهم دنام اولا بريوات. هذوك اللي درت الوالا وريضات اولا نجي مثلا درتهم في الفران، دهنتهم بشويه ديال البيض مطرب مع صوص صوجا. صوص صوجا في نفس الوقت كتعطي داك اللون الذهبي، وفي نفس الوقت كتحيد داك الزفوريه ديال البيض.
وكنطيبوهم عادي كيجيونا في هذا الشكل. كيجيو زوينين صراحه، الورقه هشيشه، الحشوه لذيذه. وكنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، يعجبكم الوصفات ديال اليوم، البسيطلات والفطائر ديال التفاح. ان شاء الله الا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو، وبصحه وراحه.